طب تعرف شو أحلى شعور؟ لما تنام على صوت اللي بتحبه وتصحى على نفس الصوت، وبالأخص لما واحد يصحى بالأول ويظل يستنى فيك تصحى ويحكي لك أحلى صباح بحياتك. سعد الله يزم، والله حلو. انت قلبي نيت حبيبي يا عمر، انا بيك احلمت، احبك اودك يا حلو يا زين، عن نجوم الليل يا مسرت.